عم نشتغل مشان ناكل خبز بس. بدي افهم بس انا شو عملنا له؟ بدي افهم لهالكلب لهالندل شو عملنا له؟ لك واطي، طول عمره واطي، ولا صار زلمة علينا هلا؟ نسي حاله مين هو؟ نسي حاله مين هو بس؟ هلا صار زلمة علينا هوني؟ اطفال عمال عم تشتغل، عم تطلع قوتها مشان تعيش، عم يستهدفنا بالطيران. هذا زلمة، هذا رئيس، هذا كلب، هذا حقير، هذا ندل سافل. لو ما سافل ما بساوي هيك، لو ما ندل ما بساوي هيك، لو انه زلمة بس مزبوط مزبوط بحب شعبه واقف وقفة سلم. ما زلمة هذا، هذا حرامي كلب. اخوان طالع تحت قفاز ارواح. لك الله خلق البني ادم، الله بيعزه، هو عم يهين بني ادم، عم يهينه وعم يهين الاسلام. بين من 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 اي ميل اللي هو. الله خلق بني ادم يوحد الله، هو عم يقتل بني ادم مشان ما يوحد الله، مشان ما يوحد الله بني ادم عم يقتله. 10 سنين عمره استشهد. شهداء هون الجيران. ليش شو في هون؟ هيك مراوه هيك لهذا الطيار، لانه من ملته بده يقصف ويرعب العالم. الله اكبر منه، ومن ايران ومن الصين ومن روسيا. الله اكبر منه سبحانه وتعالى. بس لو يتذكر هو شلون خلق بشار الجحش، شلون الله خلقه. شايفة لحمي كان بطن امه، شايفة لحمي كان بطن امه، صار هلا زلمة على الكون. بس ما لحق عليه، حق على الدول العربية بس. ليه انت عم تتفرج؟ لو في شيء حفلة بشي محل وشي رئيس عامل لابنه شي حفلة، كلها سيارات، كلها هدايا، ما بيسرع المحلات. يعتمد في ضرب، في جنازات، ما حد بيحكي. الله يكون بالعون، الله يكون بالعون، الله يكون.